من صفات الكلب الوفاء، بس لما يبقى كلب شارع تاخده من الشارع متعود على قلة النظافة وقلة الحموم، متعود على أكل بلهفة، متعود على أي حاجة حلوة في حياته يخطفها، تاخده انت بيتك وتعمله واحد من بيتك وتوفر له الأكل اللي ياكله بكل راحة، والغسيل والحموم والنظافة تبان عليه، وأول ما يعضك انت، أول ما يتكلم على حد وحش يتكلم عليك انت، ويخرب عليك فرحتك ويستكتر عليك عيشتك. الخير اللي هم فيه لولا كانوا فيه ما كنت انت بقيت في خير، ده لحم كتفك من خيرهم. اتق الله، ما كانش ليك مأوى أبوك، كنت ضال لموك، ما كنتش لاقي تاكل أطعموك، في الآخر تيجي تعضهم بجرك ونقك وعينك اللي يندب فيها رصاصة. بتجر على الناس ليه؟ مستكتر عليهم فرحتهم ليه؟ سيب الناس تفرح، سيب الست تفرح بولادها، سيب الست تتهنى بولادها. ده ربنا قال هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، المحسن هو الله، وهي منتظرة الجزاء من الله مش منك. بس اتق الله وخليك في عيشتك وابعد شرك عنهم، ربنا يحميهم من عينك يا أخي انت وكل حجود، ربنا يحفظهم من عينك انت وكل حاجة.